السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على السعال، على الكحة. الكحة فيها أنواع، فيها اللي كتجي من ضربة البرد، وفيها اللي كتجي من أمراض واحدة أخرى مثل القلب ولا المريء ولا شي حاجة. بعض المرات المريء من الجهاز الهضمي حتى هو كيعطي السعال. بعض المرات تتجي من القلب. الإنسان تيكون مريض، عنده القلب عنده شي عطب، كيتخنقوا له بعد العروق الشرايين في الصدر ديالو، ومن بعد ما كيتخنق كيعطي واحد شويه ديال السعال. بعض المرات كتجي من الحساسيه، كيكون الانسان عنده حساسيه اما ضد غبار واما ضد ورد او اي حاجه فيها داك الازهار كتعطي هذه الحساسيه، او شي رائحه هو عنده حساسيه معها ما تيقبلهاش كتعطي حتى هي السعال. بعض المرات كتعطي من امراض ديال الجيوب الانفيه، كيكون عندهم فيهم التهابات. بعض المرات كتعطي القصبه الهوائيه كلها كتكون تصابت بشي فيروس او ميكروب وكتعطي هذا السعال هذا. والسعال الحمد لله في الغالب كيكون كاين اللي يعني كيكون يعني ماشي مزمن، عنده واحد فتره معينه ما بين 3 ايام 10 ايام 20 يوم، هذا ان شاء الله كيتعالج بواحد السهوله ان شاء الله. عندنا واحد السيروم، هو سيروم ممتاز مكون من الاعشاب الطبيعيه ما عندها حتى شي مضاعفات، مثل التين وبعد الزيوت والثوم حتى هو كاين فيه بكثره، والعسل، وكاين شي مسائل واحده اخرى ممتازه مقبوله حتى في المذاق. والنعناع المهم ممتازه بزاف. والغالب ديال الناس المرضى ديالنا اللي كيجيو عندنا الحمد لله اللي مرض بالسعال كنعطيوهم الحمد لله كيجيب الله الشفاء، والشافي هو الله. ان بقينا مازالين مع السعال. السعال هو ملي كيتطور كيولى مساله خطيره بزاف، ربما كيتطور الحاله صعيبه، لان الانسان الا تعدى وصل حتى لواحد الشهر وما تعالش بشي طريقه من الطرق، ضروري خصو الانسان يشوف طبيب، لان ربما يكون عنده شي مسائل صعيبه في الرئه ديالو. ولهذا الانسان خصو يراقب الصحه ديالو، ما يبقاش غافل. لكن يرد باله الانسان، رد باله مزيان، لان هذه المساله هذه راه ماشي سهله. بعض المرات الانسان كيتهاون فيها، كيقول دابا صبرا لا درتي بعض الادويه، درتي بعض المسائل اللي كنستعملوا بسيطه، ما جابش الله الشفاء بسرعه للطبيب. هذه نصيحه للاخوان ديالنا. وبالنسبه للعلاج واحد اخر اللي بغى يديرو في البيت ديالو كنصيحه، الثوم والزيت، يدق راس ديال الثومه ويدقوا مزيان، يعجنوا يعني يرجع عجينه، ويديروه في كاس ديال الزيت ويخليه يدوز 2 ساعات 3 ساعات 4 ساعات. داك الساعات في الليل يشربوا معلقه ما يتعداش معلقه، يدفيها شويه يسخنها واحد شويه ويشربها وتكون على الاكل. والانسان ينتبه واللي عنده طونسيو هابط يتجنب هذه الوصفه الاخيره هذه ديال الثومه، لان ربما تزيد تهبط له الطونسيو ووقع مشكله واحده اخرى. الله سبحانه وتعالى يشافي الجميع، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.